شفاي شفاي يا ابو تشوفين، شفاي قهوة جاي يا ابو تشوفين، طول عمرك يا ابو تشوفين. تفضل قهوة يا ابو تشوفين. يا ابو شويت ما عرفتي شو صار؟ شو صار يا ابو تشوفين؟ شو صار يا ابو تشوفين؟ شو صار؟ ولي ما عرفتي شو صار؟ ما عرفت شو صار يا ابو تشوفين. والله هلا بدي خبرك خبرية، ولا بدك تكيفي كيف؟ ولا لا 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 لا، لا قصدي كيف، لا قصدي باص يا ابو تشوفين، الله يطول بعمرك يا ابو تشوفين. شفاي شفاي، حطيت امك بالمأوى. انا بدي احطك تحت تسع ارض ولا انا بدي احط امي بالمأوى؟ انا بدي احط امي بالمأوى. طب شو في يا ابو تشوفين؟ شفاي خبرية حلوة يعني اللي كنت طلبوك على الاجباري يا ابو تشوفين. ولي ستي بوزك بقتلك ها، هلا بده يطلبوني على الاجباري. شو في يا ابو تشوفين؟ ليش مبسوط هالقد يا ابو تشوفين؟ مبسوط. طلع بيك من الحبس؟ طلع بيك من الحبس؟ ولي ابي كيف بده يطلع من الحبس؟ ولي ابي صار له 30 سنة ميت ولي. عن جد يا ابو تشويد، الله يرحمه يا ابو تشويد. طب ليش مبسوط الان؟ طمني حش حذرني يا ابو تشويد، ليش مبسوط الان؟ مبسوط يا ام شويد لانه شرعوا زراعة الحشيش. يعني بطل علينا مذكرات. احلى خبرية يا ابو تشويد. لا لا، الله يطول بعمرك يا ابو تشويد. ما خاص، ما خاص مذكرات، رح يضل علينا مذكرات. ما انت عم تقول يا ابو تشويد انه شرع الحشيش. ايه ايه يا ام شويت، هن شرعوا الحشيش بس شرعوها الهم، شرعوها النا نحن. يعني نحن ما استفدنا ابو تشويد؟ لا ما استفدنا، ما استفدنا. يعني نحن رح نضلنا مطلوبين يا ابو تشويد؟ ايه رح نضلنا مطلوبين. رح نضلنا مطلوبين يا ام شويت. ما هني اصلا، هني اصلا ما بيعملوا مشروع مثل هيدا، بيعملوه تا هني يستفيدوا، مش تا نحن نستفيد يا ام شويد. نحن رح نضل مطلوبين. رح نضل مطلوبين يا ابو تشويد. ايه. رح نضلنا مطلوبين. بس يا ام شويد هلا هني شو بده يصير؟ هني بدهم هلا يعملوا وزارة وبدهم يحطوا عليها وزير لزراعة الحشيش. وزارة وزير؟ ايه. اقول يا ابو تشويد. بيجيبوا شاب تيجي المخدرات بحطوه وزير بالوزارة يا ابو تشويد. مش ناقصهم هني يا ام شويد، هني مكفيين وموفين. بس المشكلة انه انا عم فكر هيك عم حلل. حلل يا ابو تشويد. انه اذا هني عملوا هالوزاره مين بدهم يجيبوا تيحطوا عليها وزير؟ هلا بدها تحلب عين الكل، بصيروا كلهم يتقاتلوا عليها. أنا بقول يا ابو تشويد. أنا بقول يا ابو تشويد. ايه؟ اذا عملوا وزارة لزراعة الحشائش بتنحل قصة تأليف الحكومة، بصير عندنا وزارة سيادية خامسة وبتتقسم الجبنة على الكل. شيل النفط، شيل الكهرباء، وشيل الحشائش، وهاي كل المسؤولين بينبسطوا بكيف وبيحلوا عن قفينا شوي يا ابو تشويد. ولي هلا انت عم تحللي بالسياسة؟ انت عم تحللي بالسياسة يا مرسيل غانم؟ قومي قومي روحي اعملي على موتك. ها؟ شرب القهوة يا ابو تشويد. لك قومي بالقهوة. بالك علي يا ابو تشويد. والله تخمين معها.